زين. حمزة خادم الإمام الحسين عليه السلام. بالله وزينة. بالله وزينة عمي، بالله وزينة، لا مو بالله وزينة مرجوع. وشربت بارد، يبارد القلب. للزوار. شربت بارد. بالله وزينة، الخير والجذب. تعال عمو افتح راسك. تعال افتح راسك. تعال افتح راسك. شلون شربت؟ شلون ابو العسل او ابو العسل؟ اشرب شربت بارد، برد قلبك، برد قلبك. تعال اشرب، يلا يلا افتح قلاصك، افتح قلاصك، تعال يبدو اكل. تعالوا هنا يا جدعان، اشربوا شربت بارد. عبد الله، عبد الله، اشربوا شربت بارد من حمزة. ايوي شربت لذيذ اوي. يلا افتح قلاصك. يلا.